السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبب غريب لخروج غازات برائحة كريهة، علاج غازات البطن بوصفات طبيعية، وتنظيف الجسم من البراز المتحجر حالا. ولكن قبل أن نبدأ نريد أن نجمع 100 صلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ودعمنا بإعجاب لهذا الفيديو لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. تعد غازات المعدة إحدى المتاعب البسيطة التي يعاني منها الجميع من حين لآخر، وهي مزعجة ومؤذية، لكن إذا زادت حدتها وأصبحت المعاناة يومية أو بعد تناول كل وجبة، فالأمر إذن يتعدى مجرد المضايقة وتعتبر مشكلة طبية يجب الاهتمام بعلاجها. وهذا ما سنتحدث عنه في هذا الفيديو المقدم من قناة الوصفات الزوجية. تعتبر الغازات إحدى الحالات التي يبتلى بها مرضى القولون العصبي، ويظن البعض أن الغازات القابعة في بطونهم هي مجرد هواء محبوسا تم ابتلاعه أثناء الطعام أو الشراب، وأحيانا أثناء الجري أو أثناء أداء تمرين بدني شاق، حيث يأكل الكثيرين بسرعة ويلتهمون طعامهم التهاما، وفي هذه الأثناء يدخل البطن كميات كبيرة من الهواء، ومن المعروف أن المعدة لا تهضم الهواء، فيهيم في جنبات البطن بحثا على أعلى المناطق لتجمع بها. فإذا كنت واقفا فهذا يعني أن الهواء سيذهب إلى أعلى المعدة بالقرب من الصمام الذي يفصلها عن المريء. وقد تمت دراسات غازات المعدة بشكل علمي، ووجد أنها تتكون من النيتروجين والأكسجين وقليلا من ثاني أكسيد الكربون، وهذه هي نفس مكونات الهواء الجوي. وهذا بدوره دفع الباحثين إلى استنتاج أن الغازات في بطوننا في الغالب هي مجرد الهواء الموجود على مائدة العشاء، وهو الآن في بطنك لأنك ابتلعته. إذن الحل الواضح لمشكلة غازات المعدة ببساطة ألا يقوم الفرد بابتلاع كل هذا الهواء، وهذا يستلزم تناول طعام ببطء ومضغه بشكل جيد، وعدم ابتلاعه بكميات كبيرة، والحرص على عدم ابتلاع الهواء مع الطعام. ومن المعروف أن تجشؤا على الأقل يخفف المعاناة من الغازات، لكن ماذا يحدث لو رفضت الغازات التعاون معك فلم يخرج الريح من بطنك في صورة تجشؤ؟ حينئذ تكون المشكلة. يتمثل جزء من هذه المشكلة في أن الغازات لم تعد في معدتك. يسمي الأطباء هذه الحالة بالانتفاخ، وتؤثر هذه الغازات في عملية الهضم، وهذا ما يسبب الانتفاخ في الأمعاء، ومن ثم يحدث الألم الذي نشعر به. يقول الكثير من المرضى أنهم يشعرون بمزيد من الألم بعد تناول وجبة متوسطة أو كبيرة، والحال المنطقي لهذه المشكلة أنه يجب عليهم تناول العديد من الوجبات الصغيرة في اليوم، 5 وجبات مثلا بدلا من 3 وجبات كبيرة، فهذا يحسن حالة العديد من المرضى. إذا أردت أن تتخلص من هذه المشكلة المؤرقة فعليك أن تعلم أن للطعام الذي تتناوله أثرا في كمية الغاز الذي يتم إنتاجه من بطنك، وعلى الأغذية التي تتسبب في توليد الغازات، تلك التي تحتوي على الكربوهيدرات. فالأمعاء الدقيقة وهي في حالتها الصحيحة لا تحلل سوى قدر قليل من الكربوهيدرات، وترسل الباقي إلى الأمعاء الغليظة، حيث تقوم البكتيريا الموجودة بها بهضمها، وكلما نشطت البكتيريا في عملية الهضم هذه تولد المزيد من الغاز، ومن ثم يخرج المزيد من الريح. أكثر الأطعمة التي تولد الغازات والتي يجب أن تحذر عند تناولها إذا أردت أن تحمي نفسك من هذه المشكلة هي الفول، الحمص، الفول السوداني، إلى جانب الدقيق الأبيض، فهذه الكربوهيدرات صعبة الهضم وينتج عنها كم كبير من الغازات، ومما لا شك فيه أن بعض الأغذية التي نتناولها يوميا تسبب الانتفاخ، خاصة عند الإسراف في تناولها. فإذا كنت من عشاق المشمش المجفف وأنواع الفاكهة المجففة فعليك أن تقلل من تناولها. لمواجهة غازات البطن تنصح خبيرة التغذية الألمانية بيتينا إيجمان بتعديل النظام الغذائي في البداية، أي أن الابتعاد عن الأغذية المسببة لتكون الغازات، وعلى رأسها البقوليات والكرنب وسكر الفاكهة الفركتوز الذي يوجد في العصائر والحلويات والمشروبات المحتوية على حمض الكربونيك، وتحديدا المشروبات الغازية. ومن المهم أيضا المشي بعد تناول الوجبات، إذا تسهم الحركة في تحسين وظيفة الأمعاء. ماذا عن العقاقير الطبية التي تقلل من حدة الانتفاخ عند الإصابة به؟ بين أيدينا أقراص الفحم النباتي. هل تعرف مما تتكون؟ الفحم النباتي هو فحم منشط ويتم تسخينه ثم تبخيره، وذلك يفسر ملمسه الخشن. والفحم النباتي يتمتع بقدرة كبيرة على امتصاص كميات كبيرة من الغازات المتواجدة في القناة الهضمية عامة،
ولهذا فإننا ننصحك بأن تجرب هذا الفحم النباتي النشط إذا كنت مصاب بالانتفاخ لمدة أسبوع واحد فقط، وسوف تجد اختلافا كبيرا. لكن هناك تحذير واحد: إذا كنت تتناول أي من العقاقير الطبية لا تستخدم الفحم النباتي لأنه يمتص العقار، ولذلك لن يحصل جسمك على الفائدة المرجوة من هذا الدواء. وأفضل ما في الأمر هو أن استخدام الفحم النباتي آمن وليس بحاجة إلى وصفة طبية أو استشارة طبيب، وكذلك لن يسبب لك استخدامك لفترات طويلة أدنى مشكلة، لأن الفحم النباتي ليس له أي آثار جانبية، ويمكن السيطرة على الانتفاخ إلى حد ما باستخدام أقراص الفحم النباتي، وكذلك حسن اختيار أصناف الطعام المتناولة، ولكن لا يمكنك القضاء عليه نهائيا. والنصيحة الوحيدة لك هي أن تسعى جاهدا لمنع أسبابه بقدر المستطاع، وبعد ذلك حاول التعايش مع ما يتبقى منه. وأخيرا إياك أن تحبس ريح الأمعاء. هل تعرف لماذا؟ كشف خبير تغذية أن حبس ريح الأمعاء يمكن أن يتسبب بعرقلة عملية الهضم، لكن رغم ذلك يجد طريقه للخروج من مكان آخر غير متوقع، وقد يتسبب في إحراجات أمام الآخرين. ويقول أستاذ جامعة نيوكاسل وخبير التغذية كلير كولينز الأستاذ في جامعة نيوكاسل عن ذلك إن المحاولة لإبقاء غاز الأمعاء في الداخل يؤدي إلى زيادة الضغط داخل البطن وإلى مواقف محرجة، ويمكن أن يؤدي هذا الضغط إلى انتفاخ الجزء السفلي من البطن حين يعود الغاز بدورة عكسية ليخرج عن طريق التنفس، وبالتالي تخرج الرائحة الكريهة من الفم، وهذا ما لا يرغب فيه الكثيرون بالتأكيد. ولكن ماذا نفعل في حالة الشعور بانتفاخ البطن بسبب الغازات؟ يجيب الخبير بدراسته كما تنقل صحيفة بيلد الألمانية: حين يشعر المرء بوجود كمية من الغاز في الأمعاء فيجب إيجاد المكان الأنسب للتخلص منها، فإخراج الريح يساعد في عملية الهضم، وأفضل شيء للتمتع برائحة فم جيدة أيضا. الغازات التي تنتج من الجهاز الهضمي هي جزء طبيعي من عملية الهضم في جسم الإنسان، والكثير من الناس يخشون خروج الريح منهم بشكل مفاجئ، خصوصا عندما يكون هناك أشخاص قريبين منهم أو من حولهم، وذلك لأن خروج غازات غير منضبطة من الجسم يشكل إحراجا كبيرا وقد يثير السخرية. ولكن إذا كان هناك مشكلة فعلية مع الغازات في معدتك فليس الأمر مجرد مسحة، لأن تراكم كمية كبيرة من الغازات في معدتك ينتج بالعادة من أسباب كثيرة، فقد تكون ممن لا يمضغون طعامهم بشكل جيد، أو أنك تتناول وجبات سريعة بشكل يومي، أو قد تحدث هذه المشكلة بسبب تناول طعام حار يسبب الغازات، أو التعرض للإجهاد المفرط، ووجود التهابات بكتيريا واضطرابات هضمية يؤدي ذلك إلى تراكم الغازات الزائدة في الأمعاء، وهذه المشكلة يمكن معالجتها بكل سهولة، وذلك عن طريق علاجات منزلية بسيطة. وسوف نقدم لكم في هذا الفيديو المقدم من قناة الوصفات الزوجية أهم هذه العلاجات الطبيعية التي تحارب الغازات. أولا، القرفة تعتبر مهدئ للمعدة، كما أنها تمنع تكوين المزيد من الغازات في المعدة. يمكنك تناول كوب من القرفة المغلية، أو يمكنك مزج نصف ملعقة من القرفة مع كوب من الحليب الدافئ، وبهذه الطريقة ستساعد معدتك على منع تكوين المزيد من الغازات. ثانيا، خل التفاح. يساعد خل التفاح في معالجة الكثير من المشاكل في جسم الإنسان، وخصوصا مشكلة غازات البطن، فهو يهدئ المعدة ويمنحها الراحة الفورية. قم بإضافة ملعقتين من خل التفاح مع كوب من الماء الدافئ، وإضافة القليل من العسل، وبعد ذلك اترك الماء لكي يبرد، وقم بتناوله مباشرة. ثالثا، الزنجبيل. يعتبر الزنجبيل علاج ممتاز لعسر الهضم، كما أنه رائع جدا للتخلص من غازات البطن. يمكنك تناول منقوع الزنجبيل المخلوط مع العسل، كما يمكنك مضغ الزنجبيل الطازج بانتظام بعد الوجبات. رابعا، الثوم. أن الثوم يساعد على تحفيز عصارة المعدة، هذا الأمر سيعينك على التخلص من تراكم الغازات في البطن أثناء حصاء الثوم وتناوله لتقليل الغازات، أو امضغ فصين من الثوم يوميا، هذا سيساعدك على الهضم السليم. ويجب دائما استخدام الثوم الطازج لهذه الغاية، وذلك للحصول على أفضل النتائج. خامسا، مشروب الكركم. يساعد تناول كوب من مشروب الكركم على التخلص من الغازات المزعجة. سادسا، النعناع. يعتبر مشروب النعناع من أفضل الأعشاب التي يمكن تحضيرها في المنزل. سابعا، الكراوية. تساعد الكراوية في علاج انتفاخات البطن المزعجة ما بعد تناول الوجبة. ثامنا، البابونج واليانسون. يعتبر مغلي تلك الأعشاب من أكثر المشروبات الطبيعية التي تساعدك في طرد الغازات من البطن. تاسعا، الشمر. يعتبر مشروب الشمر من أسرع وأفضل طرق لعلاج غازات البطن، حيث يمكنك الشعور بالراحة فقط بعد عدة دقائق من تناوله. وهذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على
المشاهدة وإلى اللقاء.